ولا أسراب الحرية، ووحدة وحدة وطنية. نعيش بذل، خلينا نعيش بحرية. يعطيك العافية. الكشاف واطلع يا قمر نوهل، اطلع يا قمر نوهل. موحدين لنصرة أسرانا هناك الذين. We have come here today on Prisoners' Day to express our remorse for what's happening in Palestine at large and for what's happening to our prisoners who are being subjugated to the most atrocious of circumstances, and also denial of rights, not only for our prisoners as well, but rather for the Palestinian people at large. So we're here to express anger and also say to the international community, after so much massacres, after so much pain, isn't it time to wake up? من نير القيد ومن نير هذا الاحتلال الغاصب. أسرانا عم بيعانوا معاناة كبيرة، سياسة الإهمال الطبي، سياسة التجويع اللي عم بتمر في أسرانا، والأكبر دليل إن أسرانا عمالهم بموتوا موت بطيء بسبب هذه السياسات القمعية الحقيرة اللي بدنا نسميها الظالمة. الأراضي الفلسطينية المحتلة. في الختام نقول أن صمود الأسر ترتقي إلى مستوى جرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية. هذا الأمر الذين تحولوا إلى مندلات فلسطين فيها ضحت بزهرة شبابها وبحريتها